دايره 2000 درهم هي 2000 درهم ou bien 200 اورو 200 اورو 40000 ريال 30 درهم اصاحبي باش كنحسبها خويا 2000 درهم ou bien 200 اورو ماشي غنزول لك واش فيهم ما يتزول هادو هادشي 2000 درهم والله ما كنخرجش هي 40000 ريال 2000 درهم ou bien 200 اورو ما كنخرجش في هادشي والله ما كنخرجش هادشي القنوه والله ما كنخرج فيه يا سلام شحال دونك 2000 درهم ou bien 200 اورو 40000 ريال 4300 و 2000 درهم ou bien 200 اورو شحال بقى 3300 نقص منها كاين هاد لاباك 2000 درهم اللي هي 40000 ريال 2000 درهم ou bien 200 اورو نقص منها 1800 درهم ديال الدراري بجوج 2000 درهم هي 2000 درهم ou bien 200 اورو 4000 40000 ريال والله هادشي ما فيه المخرج 2000 درهم ou bien 200 اورو كنخرجو في هاد السبيعة اللي كنشدو من هاد العيالات بحال هكا صافي هادشي 2000 درهم bien 200 اورو كاينه هاد خاتم عندنا داك الشاكاك الوالد داك 4 شهور 1600 درهم واش هاي 7 و 8 1600 درهم bien 160 اورو 160 اورو هادشي عليا ومالا كتضغط عليا 32000 ريال هذا مزير 1600 درهم bien 160 اورو 160 اورو كيفاش ما شفتيش واحد والوالا ما شفتيهمش كتشوف غير التوالا واش الوالا معاياش 1600 درهم 32000 ريال 8 تقول لا 2700 درهم 54000 ريال 2700 درهم bien 260 يورو غادي نخدمو 270 خليها اورو عندي اش ندير بها 54000 ريال عندك السي محمد ولا انت علامه ولا مش لا ما نحيدش شهر هاك خليهم عندك 5000 درهم شنو هي 2700 درهم bien 260 يورو نديهم العلاوي 270 هو اورو انا وياك دابا تشوفي نشدو دابا نديو من عنده سلعه 2700 درهم 54000 ريال 2700 درهم bien 260 يورو شوش ما نديوش 270 اورو ماشي لا رو 54000 ريال ماشي عطاهم عليها 2700 درهم bien 260 يورو 270 اورو ما نعطيش انا تدي الوالا وتخلي التوالا هذيك صح اش كاين شي هذا كاين شي خدمات بنيه هكا كاين هاد لاباك ديال 1800 درهم 36000 ريال 1800 درهم bien 180 اورو ميتوش هنا 180 اورو اللي هي 36000 ريال جي ديرهم شوفهم قدامك ديهم كاملين 1800 درهم bien 180 اورو 180 اورو اللي هي 36000 ريال شاك ما عندك ما دير السيده معقوله 1800 درهم bien 180 اورو شاك واحد ورجع لك تقاتل معاه تبقى دير عليك هذا كيبقى لكم 3100 درهم 62000 ريال 3100 درهم bien 300 يورو 310 اورو 62000 ريال بالنسبه لهاد لافاك كاين هاد لافاك داير 2500 درهم 2500 درهم bien 250 اورو 250 اورو داخله في ثالث الشهر نساهم كل شهر دفع 2500 درهم سيد سالم باش نجيبو حنا السنه 2500 درهم bien هذا كله 250 ولا خليه اورو عندك. 250 اورو ما عجبوكش راه والله باقي حتى 6 شهور لله 2500 درهم نقبضهم كل شيء 5000 درهم والسيده غادي تمشي 2500 درهم bien 250 اورو 250 الناس اورو معقول هما هذا 50000 ريال تقاتل معاه ما عندك ما دير به دونك كيجي حليلو مزيون شكون تقاتل معاه ما نبيعلوش اصاحبي دونك باين وعطيه العين جيب هذا الكيعيا زدت نقول له يسمح لي خلصني ولا بيعها كنشوف فيه بها ما السيده هذه خداك شكرا هذاك اللي في يديك دونك زعما اختي ديك السوتوار بشحال شيكاوا حبيباتي 5100 درهم 5100 درهم bien 500 يورو اللي 510 اورو 5100 درهم اللي هي 5100 درهم bien 500 يورو اللي 510 اورو فوالا 100 و 2000 ريال 5100 درهم bien 500 يورو بالنسبه لهاد السلسله والبوندونتيف فيها لا باغ لي بوكل فلونسومبل كامل كيبقى لكم 8500 درهم 170000 ريال و 1500 درهم وهذا كيبقى لكم هانتوما ب 2900 درهم 155000 ريال 2900 درهم و بيان 280 يورو 290 اورو 58000 ريال
2900 درهم bien 290 يورو 290 اورو. لا واحد الله اللي كيشري. هانتوما 58 ألف ريال. قسما بالله العلي العظيم ما عرفتش شنو نسى. فوالا اي كيف قلت كيف لكم 58 ألف ريال 2900 درهم ou bien 280 يورو اللي 290 اورو. ديالهم غدا باش نخدموا في الشات. حشوم عليك اصاحبي نجلس لي يومين نقلب. دونك اليوم عطاني شحال الحجره ديالي بذهبي كيجيبوا لي مزوق فيك اخي ما تخليش واكل. دونك بالنسبه لاباك ديال المغياج ديال 4400 درهم 88 ألف ريال 4400 درهم 440 انا ما نقول لك لا قلق لا والو. المهم انا نسيت 88 ألف ريال 4400 درهم 4400 درهم bien 440 euros. ديال التصديق ما عنديش انا معاك السيدي 4400 درهم. وليت نخاف 800 ديال تا غدا ما عندكش شاك ما بيجيش شاك. الله يعوض الشاك دفعوه في ثالث السيمانه تخلص به مال 4400 درهم. فوالا فبالنسبه لهاد لاباغ كيبقى لكم 4400 درهم 440 اورو 3300 درهم 166 ألف ريال 3300 درهم bien 330 اورو. كمل لي لي سوليتار كاينين هذوك هما اللي لقاهم كدير في السميات كتكتبوها كيتكتبوا اختي. ما عندكش حاجه مكتوبه نشوفها. لا ما عنديش سميتها غنكتبوها كي بغاتها هي كتبها. كاين هاد لاباك ديال 2100 درهم 142 ألف ريال 2100 درهم bien 200 يورو 210 اورو 42 ألف ريال 2100 درهم 2100 درهم bien 200 يورو. ضروري يكتبوها لا ساهله السميه. كاين هاد لاباغ عندها شي موديل هما غنصوبوا لها 2200 درهم اللي 44 ألف ريال 2200 درهم bien 220 اورو. يا اوسي هاد لاباغ داير 2300 درهم من هنا البنات على شكل غورميت. 900 درهم 18000 ريال. غورميت هادي ديال الخريشات اللي لابسه لكم هنا دايره 7400 درهم 148 ألف ريال 7400 درهم bien 740 اورو اللي هي 740 اورو. هاد لاباغ 2300 درهم 146 ألف ريال 2300 درهم bien 230 اورو. كاين اوسي هاد لاباغ اللي داير 2000 درهم 40 ألف ريال 2000 درهم bien 200 اورو 200 اورو 40 ألف ريال. يجيو هكا عراضي مسوحين هي بغاتها هكا 85 2000 درهم bien 200 اورو 2000 درهم 2000 درهم bien 200 اورو. طلعت ماني ولكن خصني نقلب عليها. المهم انا نصحت 2000 درهم bien 200 اورو بيجوريها في الفيسبوك 2000 درهم. الناس اللي الفوتور كيدير تلقايها تما مكتوبه لا ناعمه يمكن هي اللي محطوطه. بان لك شي وحده اختي جيب لي نصورها. صورها بحالها. كاين هاد لاباغ داكشي الموديل اللي عجبك انت 2700 درهم 2700 درهم bien 260 يورو 270 اورو 54 ألف ريال 2700 درهم bien 260 يورو 270 اورو 54 ألف ريال 2700 درهم 54 ألف ريال. وي لولو غزيولين كيجيو فنين في اللبسه. هذا فيه لا بيير فيرت ودير 2700 درهم 54 ألف ريال. كاين هذا اللي داير 1900 درهم 38 ألف ريال 1900 درهم bien 180 يورو اللي 190 اورو. نو جيهان حبيبه ديالي فقط المدن المغربيه سينو تقدري تخلي لينا لادريس شي واحد من لا فامي ديالك نصيفطوها لينا ابخي هما يوليو يصيفطوها لكم. كاين هاد لاباك دير 2200 درهم 44 ألف ريال 2200 درهم bien 220 اورو 220 اورو 44 ألف ريال. كاين هاد لاباغ ميسيكا ديال 1500 درهم 30 ألف ريال 1500 درهم bien 150 اورو 150 اورو 30 ألف ريال. فوالا عندنا هاد لاباغ اوسي داير 2600 درهم 52 ألف ريال هي 2600 درهم bien 260 اورو 260 اورو
على 52,000 ريال. بالنسبة لهاد لاباك 2600 درهم. يا اوسي هذا ça coûte 1500 درهم، 1500 درهم ديال 3D، 30,000 ريال هي 1500 درهم وهي 150 اورو. كاين هاد لاباك 3700 درهم 174,000 ريال، 3700 درهم بيان 360 يورو، 370 اورو هي 74,000 ريال. جبت لك حقه وحده شي فلوس 3700 درهم. ديك ما جبتو لي ما عرفتش سميتها تما، راني جبت لك 800 درهم وبقات 7000 درهم اللي دات لونسومبل درا فيني شي خوها صاحبك. فوالا دونك 3700 درهم، 3700 درهم بيان 360 يورو. هاديك قلب ديك الصفحه وحده تما 3700 درهم هي 3700 درهم بيان 360 يورو، 370 اورو اللي هي 74,000 ريال. هناء دعاء مرحبا بك حبيبه ديالي. راه صيفطنا 7000 درهم زبيده عبيدي صيفطتها 800 جابتها هما صيفطتها 1700 درهم هي 4 وضرب على كلشي 34,000 ريال، 1700 درهم بيان 160 يورو، 170 اورو اللي هي 34,000 ريال. وكاين هاد لاباغ كيبقى لكم 2200 درهم هي 44,000 ريال، 2200 درهم بيان 220 اورو، 220 اورو، 44,000 ريال. دونك هذا على شكل مزيان. وكيبقى لكم ب 2200 درهم بيان 220 اورو، 220 اورو. كاين هاد لاباك ديال 3800 درهم 76,000 ريال، 3800 درهم بيان 380 اورو، 380 اورو، 76,000 ريال. يا اوسي هاد لاباك ديال 2500 درهم 2500 درهم 50,000 ريال. فوالا. وكاين هذا ديال تريا كيجي رائع وصحيح، هذا البنات فريمون غزال ديال 2900 درهم. لونسومبل ديال 3 دي بحال الا فيه لي غوزاس. وي بشرى غازيلا مي هو راه ما فيه حتى حاجه، سي جوست سي لور، سي جوست لي في د لور زعما لي بوكل لا بوندونتيف ولا باك. وكيبقى لكم هذا ب 8500 درهم هي 170,000 ريال. هاد لاباك كيبقى لكم 2900 درهم 2900 درهم بيان 280 يورو، 290 اورو اللي هي 58,000 ريال. كاين هذا ديال 1300 درهم هي 29,000 ريال، 1300 درهم بيان 130 اورو، 130 اورو. كاين هذا اللي ديجا كنت لابسه لكم ديال 2900 درهم 850,000 ريال. بالنسبه لي براسلي كاين هذا لو براسلي داير 7400 درهم 148,000 ريال، هذا 174,000 ريال. وبالنسبه لهادو اللي هنايا بثلاثه 11,700 درهم 1,034,000 ريال. لا باك دو مارياج ديال 4,400 درهم البنات 88,000 ريال، سوتوا 5,100 درهم. وما نساوش هاد السلسله اللي دايره 10,200 درهم اللي هي 1,004,000 ريال. بون بالنسبه للناس اللي دائما متابعينا كنبغي نشكركم بزاف على التسبع ديالكم، على الحب ديالكم، على الوفاء ديالكم، على لي كومونتير الزوينه ديالكم. الناس اللي اول مره كيشوفوا معنا اللايف ما تنساوش تدخلوا تابوناو في لاباج فيسبوك ديالنا بجوليان كي افينكلي في لي كومونتير باش اون فوا كنديروا اللايف كتوصلكم نوتيفيكاسيون هكذا كتقدروا تشوفوا معنا كاين لي نوفوتي ديالنا. كانوا هادو هما لي زارتيكل ديال هاد النهار. الامل اللقاء بكم غدا ان شاء الله في لايف جديد مع دي زارتيكل جداد. كونوا في الموعد. السلام عليكم.